ماذا يعمل جاري في هذه الصورة اللي التقطتها اليوم؟ جاري عم ببني سكاه أو عريشة، لأنه هذا الأسبوع سيحتفل اليهود في كل أنحاء العالم بعيد الأعراش أو سكوت بالعبرية. لكن ماذا يعني هذا الكوخ أو هذه العريشة؟ تعالوا نكتشف تفاصيل الوصية معا. عيد سكوت مذكور في التوراة، وهو بالأصل عيد زراعي. في التوراة يسمى هذا العيد أحيانا عيد الجمع، لأنه يقع في الموسم، موسم جمع المحصول أو الحصاد في شهر تشرين الأول أو تشرين الثاني في التقويم العام. وهكذا تصف التوراة هذا العيد، وعيد الجمع في آخر السنة. آية أخرى في السفر اللاويين تصف التاريخ الدقيق وتفاصيل العيد. أما اليوم 15 من الشهر السابع ففيه عندما تجمعون غلة الأرض تعيدون عيدا للرب 7 أيام. شهر تشري في التقويم العبري يسمى الشهر السابع في التوراة، لأنه التوراة تعد الأشهر من شهر نيسان اللي هو شهر خروج بني إسرائيل من مصر، وابتداء من شهر نيسان الشهر السابع هو شهر تشري. عيد سكوت هو أيضا عيد حج. كان هناك 3 أعياد حج في التوراة: سكوت، الفصح، وعيد الأصابع شافوؤوت. وفي هذه الأعياد ال3 كان اليهود يحجون إلى بيت المقدس في القدس مع المحصول ومع تبرعاتهم لبيت المقدس. ولكن هناك معنى آخر لهذا العيد، ليس فقط عيد زراعي، وإنما عيد يذكرنا بخروج بني إسرائيل من مصر. وهكذا تصف التوراة معنى هذا العيد الإضافي: في مظال تسكنون 7 أيام، كل الوطنيين في إسرائيل يسكنون في المظال، لكي تعلم أجيالكم أني في مظال أسكنت بني إسرائيل لما أخرجتهم من أرض مصر، أن الرب إلهكم. المظال أو الأكواخ هذه مرادفات لهذه المساكن أو الخيام المؤقتة الذي كانوا يسكنون فيها بني إسرائيل في تيههم في صحراء سيناء على مدار 40 سنة. ولكن التلمود البابلي يعرض لنا اختلاف بين الفقهاء أو بين الحاخامات. هل الأعراش اللي نبني اليوم هذه الفريضة هي فريضة لاحتفال بأعراش واقعية حقيقية كانت موجودة في الصحراء، أم شيء مجازي؟ لأنه في التلمود يقال إنه هذه الأعراش لم تكن أعراش حقيقية، وإنما غيوم القداسة، يعني بتعبير آخر وجود إلهي، حماية إلهية لبني إسرائيل عندما تاهوا في الصحراء، عندما خرجوا من مصر. وهذه الحماية تعبيرها كان المنة والسلوى والبئر والماء، كل أنواع الحفاظ والحماية من الأعداء أيضا. فحسب هذا التفسير في التلمود للحاخام اليعازر نحن محميين، والوصية أو الفريضة هاي تذكرنا بالحماية. على كل الأحوال، سواء كانت الأعراش حقيقية أم مجازية، نحن اليوم اليهود نبني أعراش حقيقية من خشب ومن أشجار لتعطينا ظل، يعني في أيام العيد 7. وكل يهودي في عليه فرض يعيش يسكن في هذه الأعراش على مدار 7 أيام العيد، يأكل فيها، ينام فيها، يدرس فيها، يعيش كل حياته في هذه المساكن المؤقتة. هناك تفاصيل كثيرة في المشنا، أي الحديث أو الشريعة اليهودية القديمة، عن يعني مواصفات هذه الأعراش، مثلا طولها أو حجمها أو صغرها، لأنه الفرض هو أن تسكن في هذه الأعراش أسبوع كامل. وهناك تفاصيل أيضا تبدو مضحكة أحيانا، مثلا هل مسموح
أن تبني العريشة على متن سفينة أو على شجرة أو حتى على جمل. نعم، حتى الحيوانات كان يبنوا عليها الأعراش هذه ربما. ولكن اليوم نحن نبني العريشة في كل بيت، في كل بالكون. لازم يكون تحت السماء لنرى النجوم أو الشمس عن طريق أو من خلال الغطاء. لو سألت اليوم يهودي شو معنى هذه الوصية، يقول لك جواب بسيط: نعم، نحن نبني العريشة السكاه حتى نذكر هشاشة حياتنا، إنه بيتنا، الاستقرار والحماية اللي بيعطينا بيتنا هو شيء مؤقت وغير يعني مضمون لنا. نحن يجب أن نتذكر خاصة اليوم في أيام الحرب اللي بنتمنى إنها تخلص وتنتهي، نتذكر إنه حياتنا مؤقتة، يمكن أن تنتهي بلحظة ويمكن أن نفقد كل شيء بلحظة، ويجب أن نتوكل على الله، أن نعتمد على الله تعالى. وهذه الحياة المختلفة، الحياة المؤقتة داخل هذه الأكواخ أو هذه الأعراش تذكرنا بهذا المبدأ المهم. أرجو أن تعلمتم شيء جديد من هذا الفيديو، وإذا عندكم أسئلة لا تترددوا واسألوني إياها، وأنا بحاول قدر الإمكان أجاوب على الأسئلة. شكرا جزيلا لحسن متابعتكم، ودمتم في أمان الله.